خرج الإعلام التونسي لينتقد بشكل واضح وصريح الملاعب الكارثية للجزائر، خصوصا بعد الصور الكثيرة التي تم تداولها في مواقع التواصل الاجتماعي. الملاعب الجزائرية وهي في حالة كارثية وسيئة جدا، وخاصة أرضية الملعب الذي أظهرت الصور الأعشاب والنباتات وهي تنمو بشكل كبير على أرضية الميدان، وهو الأمر الذي جعل هذه الملاعب تتعرض لحملة كبيرة من السخرية، وخاصة أن الجزائر فيما مضى ترشحت لتنظيم كأس الأمم الإفريقية لكرة القدم. ولطالما تغنى الإعلام الجزائري وخاصة المعلق الرياضي الشهير حفيظ دراجي بقوة الملف الجزائري الذي اعتبره قويا بشكل كاف للتفوق على ملف المغرب الذي كان بحسب العديد من الدول الأقوى، والذي توج في نهاية المطاف بتنظيم كأس أمم إفريقيا بشكل مستحق لا خلاف فيه.